طنجة، مدينة الجمال والبحر والهواء النقي. مدينة طنج، جوهرة الشمال المغربي، حيث يلتقي البحر بالجمال، وتتنفس المدينة هواء نقيا ينعش الروح. تتميز طنجة بشوارعها الأنيقة ونظافتها وأجوائها الهادئة التي تمنح الزائر إحساسا بالراحة. يمتد بحرها في مشاهد خلابة، ويجمع بين زرقة المتوسط وعمق الأطلسي في لوحة طبيعية فريدة. موقع طنجة الاستراتيجي جعلها عبر التاريخ حلقة وصل بين إفريقيا وأوروبا، وملتقى ثقافات وحضارة. طنجة ليست مجرد مدينة، بل أسلوب حياة. تقديم لهذا